الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. سبحان الله. الله بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. سبحان الله. من الخوف والجوع ونقص من الأموال. سبحان الله. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله. وبشر الصابرين. آمنت بالله صدق الله العظيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. الله. سبحان الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. الله. سبحان الله. من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. الله. سبحان الله. سبحان الله. وبشر الصابرين. الله. الذين إذا أصابتهم مصيبة سبحان الله. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله. الله. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة سبحان الله. وأولئك